في عام 1895 يبني كونت دراكولا بعد أن قتل البشر زوجته مارثا فندق 5 نجوم خاص بالوحوش بعيد عن البشر في ترانسلفانيا، ويربي فيه ابنته الصغيرة ميفيس، ويشكل هذا الفندق ملاذا آمنا ومهربا للوحوش من أذى البشر. وكثيرا ما يزور الفندق وحوش مشاهير أمثال فرانكنشتاين وزوجته يونيس، والمستذئب واين وزوجته واندا وأبنائهما الكثيرون، والرجل الخفي غريفن، والمومياء الحي موري. في الوقت الحالي وأثناء عيد ميلاد ميفيس 18 بعد 100 يسمح دراكولا لابنته بمغادرة القصر لاستكشاف عالم البشر، لأنه وعدها بذلك سابقا، لكنه يشترط عليها أن تذهب إلى قرية هي الأقرب للفندق، وكان أبوها في الحقيقة هو من أمر ببناء تلك القرية، ودس فيها حشدا من الأموات الأحياء متنكرين على شكل بشر، هدفهم إخافة ميفيس وجعلها تشمئز من البشر فلا تبتغي لقاءهم مرة أخرى. وتنجح الخطة وتعود ميفيس خائبة إلى الفندق. فجأة يرى دراكولا شابا بشريا بعمر 21 يدخل الفندق، اسمه جوني، الذي حدث أنه شاهد حشد الزومبي وهم عائدون من القرية بعد أن أكملوا مهمة إخافة ميفيس، وهم عائدون إلى الفندق فيتبعهم ظنا منه أنهم متجهون إلى حفلة تنكرية. وما أن يدخل جوني الفندق حتى يلاحظه دراكولا فيخطفه ويسأله كيف تمكنت من العثور على هذا المكان. يخبره جوني بالقصة. دراكولا يسمح لجوني بدخول الفندق ويلبسه زيا تنكريا على شكل فرانكنشتاين، ويدعي أنه ابن عم فرانكنشتاين المسمى جوني شتاين حتى لا يشك زبائن الفندق في أمره. وسرعان ما يلتقي جوني بميفيس ويحدث بينهما زينك أو وخزة، وهي كلمة يستخدمها الوحوش للتعبير عن الحب من أول نظرة. وبعد فشل دراكولا في إخراج جوني بدون أن يلاحظ أحد، يدعي أن جوني منظم حفلات أحضره لكي يبعث الحياة في حفلات الفندق التي باتت تقليدية ومملة. وسرعان ما يصبح جوني شخصية محبوبة لدى الوحوش، وهو ما يزعج دراكولا يأمر جوني بالذهاب مهددا إياه بمص دمائه إن لم يفعل، ويهم جوني المذعور بترك الفندق والعودة إلى موطنه، لكن ميفيس تعيده مخبرة إياه أنهم يستمتعون وتصعد به إلى سطح الفندق. يري جوني ميفيس جمال شروق الشمس ويلهمها ذلك بإعطاء البشر فرصة ثانية. بعد أن اكتشف دراكولا أن جوني لم يغادر، يخبره أن يمضي يومه في ترتيب الطاولات، لكنهم يلعبون لعبة المطاردة. وفي هذه الأثناء يكتشف طاهي الفندق كوازيمودو بمساعدة جرذته الأليفة إزميرالدا أن جوني إنسان ويخطفه ليطبخه، ويتدخل دراكولا لإنقاذ جوني ويستعمل سحره لتجميد كوازيمودو حتى لا يطلع أحد أن جوني بشريا. بعد ذلك يأخذ دراكولا جوني إلى مسكنه ويريه لوحة لزوجته القتيلة مارثا، فيخبره جوني بأنها تدور أسطورة حول هذه السيدة، ليريه لماذا بنى الفندق وأصبح مفرطا في حماية ابنته ميفيس. يتفهم جوني ويوافق على المغادرة وعدم العودة أبدا، لكن دراكولا يقنعه بالبقاء حتى نهاية حفلة عيد ميلاد ميفيس حتى لا يفسد عليها فرحتها. وتغمر ميفيس السعادة في الحفلة في الليلة التالية، وتتشوق لفتح هدية تركتها لها أمها لعيد ميلادها 18 بعد 100. لكن دراكولا يستشيط غضبا عند رؤيته ميفيس تقبل جوني، ويعترف في موجة غضب أنه كان قد خدع ميفيس بالقرية التي ذهبت إليها. يقتحم المكان الطاهي كوازيمودو الذي بالكاد يستطيع التحرك بمساعدة إزميرالدا، ويطلع الجميع بمساعدة أحد الوحوش الذي يفهم المجمد أن جوني بشري، وألبسه دراكولا زيا تنكريا لكي لا يعرفه أحد.
يصدم نزلاء الفندق ويشعرون بالإهانة وأنهم قد خدعوا. يحذرهم دراكولا من البشر، والآن أحضر بشريا إلى الفندق. ومن جهة أخرى تبقى ميفيس على رأيها وتريد أن تكون مع جوني حتى بعد معرفتها بأن جوني بشري. يتظاهر الأخير بأنه لا يكترث بأمرها ويغادر الفندق في عجلة من أمره. تحلق ميفيس إلى سطح الفندق مع هدية والدتها، ويتبعها دراكولا لمواساتها، ويكتشف أن الهدية هي كتاب يروي كيف أن دراكولا ومارثا حدث بينهما زينك ووقعا في الحب. ويدرك دراكولا أنه أخطأ في حق جوني، فيقوم بالاعتذار إلى نزلاء الفندق الساخطين، ويقنع فرانكنشتاين وواين وغريفن وموري بالخروج معه إلى عالم البشر لإيجاد جوني. وتخبرهم ويني أحد بنات المستذئب واين مستخدمة حاسة شمها القوية أن جوني في صدد ركوب طائرة متجهة إلى الولايات المتحدة. ينطلق الأربعة مسرعين باتجاه المطار، لكن بلدة تحتفل بمهرجان الوحوش تعطلهم. يوافق البشر على مساعدة الوحوش بعد أن شرحوا لهم الأمر، ويتعاون مجموعة من الرجال الذين يرتدون زي دراكولا في تشكيل طريق خال من أشعة الشمس باستخدام أقبيتهم لكي يتمكن دراكولا من الإسراع باللحاق بجوني. وعند الوصول إليه يرى جوني في نافذة طائرة على وشك الإقلاع، فيتحول إلى خفاش ويطارد الطائرة تحت أشعة الشمس التي تبدأ في حرق جلده. يراه جوني، يتجه دراكولا إلى مقدمة الطائرة ويستخدم قوى السيطرة على عقل الطيار، ويعتذر من خلاله لجوني ويخبره بأن ميفيس كبيرة بما يكفي لتفعل ما تشاء. يتقبل جوني الاعتذار. حسنا جميعا، سنعود أدراجنا سريعا لكي نملأ بعض الوقود. يعيد دراكولا جوني إلى ميفيس معلنا تقبله لها، ويعترف جوني لميفيس أن زنكهما متبادل. ويكمل الوحوش حفلة ميفيس مع بقية نزلاء الفندق. إلى هنا ينتهي الفيلم الرائع فندق ترانسلفانيا الجزء الأول. انتظرونا في حلقة قادمة. إلى اللقاء.